الناس فاكرين ان رمضان ده شهر التغيير، بينتظر الوصفة السحرية اللي هتغير حياته في رمضان، ويجي رمضان بنفحاته الإيمانية الجميلة ويبدأ التغيير فعلا، وفجأة يقع ويكمل حياته زي قبل رمضان، ويخلص رمضان وما فيش حاجة اتغيرت، او مش ده التغيير اللي كان يتمناه. تفتكر ايه السبب؟ السبب هو الغفلة عن شهر شعبان، شهر الاستعداد والتجهيز لرمضان، الشهر اللي بتترفع فيه اعمال السنة كلها. اكتر شهر بعد رمضان كان سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم بيصومه، الشهر اللي السلف سموه شهر القراء، يعني الشهر اللي الناس كلها بتزود من قراءة القرآن فيه استعدادا لرمضان، لأنهم كانوا فاهمينها صح، كانوا عارفين إن اللي مش هيشتغل صح في شعبان مش هيعرف يشتغل صح في رمضان. يبقى الصح إيه؟ اللي عايز يظبط صلاته ويحافظ عليها يبدأ دلوقتي وما يستناش رمضان، واللي عايز يبقى ليه ورد ثابت من القرآن ويستمر عليه يبدأ من دلوقتي وما يستناش رمضان، واللي بيعمل ذنب وعاوز يسيبه يبدأ دلوقتي حالا وما يستناش رمضان.